فتحي، المغرب تبدأ اليوم المونديال بشكل حقيقي، من المفترض بثلاث نقاط تمنحها أريحية كبيرة أمام اسكتلندا، ولربما كل الأمال على أن يكون خطف النقاط الثلاث في هذه المباراة هو بوابة للذهاب أبعد قدر ممكن في هذا المشوار، مشوار مونديال 2026. هذه المواجهة مع هذه الحسابات مع هذه الضغوطات أيضا، كيف تقرأها؟ نقرأ أولا المغرب ما تخاف كم المغرب. الفريق المغربي ما يخاف كم من نفسه، لأنه الفريق المغربي من كبار العالم، هذا حتى بترتيب الفيفا متاع عنده 48 ساعة. سادس فريق في العالم. ماناش احنا تقول مجاملة وعرب ونحبوا المغرب، لا لا لا، فرض حبها علينا. المغرب فرض حبها علينا، وبما انه فريق عربي ما تنجم كان تحبه وتشجعه، واضحه. الترتيب الاخير المغرب السادس، عندك 212 بلد، المغرب السادس. كيفاش على اللي يجي من بعد؟ اللي يجي من بعد لوج عليه باللوب، لوج عليه بالفتاش. اذا المغرب يخاف كم المغرب. جمال مبسوط يبتسم. لا عنده الحق، صح عليك، صح عليك معناها. لا صح عليك، صح علينا ايضا للامانه. معناها المغرب فرض علينا وانا نتفرجوا فيه وكانوا فريقنا. صحيح. فرض علينا كعرب، يمثل رغبة العرب وحماس العرب، ويمثل طموحات ايضا العرب. خالد يحكي لك احنا ما عندناش عقد. انا شخصيا ما عنديش عقد. انا اللي ينورني كبلد عربي انا معاه، نزل العالم معاه. المغرب نورنا. ما تنجمش ما تحبش المغرب، ما تشجعش المغرب، ما تنجمش المغرب يلعب بين نهارين وبين نومين، ما تقعدش تفرش المغرب لاخر مقابله. سمح، فرق اخرى يجيك النوم وترك، يجيك النعاس. اذا قلت لك المغرب اليوم فرض نفسه، واليوم المغرب عدو الاول هو المغرب. التواضع، التواضع، تطالبه بالتواضع. التواضع. خاف يقول لك احنا البرازيل مش احرجناها، بالبرازيل كنا قاب قوسين ان ننتصر عليه، وكنا نجم ننتصر على البرازيل. فاسكتلندا شكوني؟ لا ترد بالك، نبقاو ناس متواضعين، كل منافس نعطيه حق. اسكتلندا راهي الكره الانجليزيه، اسكتلندا راهو اللاعبين الكل. ما كنتش تحبذ ان تبدا المغرب بمواجهه البرازيل المونديال؟ لا بالعكس، خلي تدخل كاس العالم الباب الكبير. خلي تدخل كأس العالم من الباب الكبير، تحط البصمة نتاعها من النهار الأول، لأنه الناس الكل زعمة احنا الكلنا الحقيقة، وأنا وخالد، هل حيعاودوا نسخة قطر ولا لا؟ صحيت الكلنا 2022 قلنا هي استثناء والمغرب وربما وكأس عالم مش كيما كذا، ولكن جات مقابلون من البرازيل. ترى زعما هذه المغرب تاع 22 لقينا مغرب أقوى، الأمان أقوى من 22. واللي يحكي لك عليه خالد، وأن وليد الركراكي ربما أعطى أقصى ما ينجم يعطيه للمغرب لمدة 5 سنوات. هي في النهاية تبقى قدراته وأفكاره. وللأمانة حتى عملية التغيير كانت طريقة سلسة، طريقة حضارية جدا، نقلة سريعة حضارية جدا. فماش التشنج ولا وتنحي وهو رشحنا وهو لا، طريقة سلسة. ثم أنا اكتشفت المدرب محمد وهبي الحقيقة أنا ما نعرفوش، نعرف في الشبان، نعرف المغرب في الشبان ما شاء الله، ولكن ما نعرفش شنو هي البصمة اللي ينجم يضيفها. راهو في مهمة مستحيلة. معناها تجيب مدرب، وخالد مدرب ويعرف، تجي أنا تعطيني فريق في القمة وتقول لي هيا دربوا القمة، وصلنا نصف النهائي، شو معناها؟ محمد وهبي جيب لي النهائي ولا جيب لي كأس العالم، يقبلها. ولكن أكثر من يعطي بصمة للفريق، عمل ما يسمى احنا نسميه معناها تواصل مع التغيير، تواصل نفس الافكار الكبيره مع تغيير. نعم. المغرب حقيقه في 22 كان قوي جدا، ولكن انتصارات بضربات الجزاء بمقابله رجوليه لين بالفرجه. مؤشرات البدايه اعطتك خلينا نقولوا استبشار بان في هذه النسخه سيكون اقوى. هذا البدايه تعطيني هك. واللي ريناه المؤشرات وانه المغرب ممكن يمشي لبعيد. تبقى ديما راهو كرة القدم ماهيش علم صحيح اكيد، وكرة القدم نتيجة تنجم تغير كل شيء، ولكن نتمنى انه المغرب يبقى سقيه على الارض
مش البرازيل ومن بعد اسكتلندا. نعم. اسكتلندا اصعب من البرازيل. اكيد. كل منافس تعطيه حجمه وتعطيه قيمته.